السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفة رائعة للزكام او الرواح والكحبة كذلك، رائعة وفعالة. غادي ناخذ الليمون الصغير كما كتلاحظوا موجود حاليا، هذه وقيته. غادي ناخذ نصف فقط، غادي نعصرو. بطبيعة الحال خاص يكون فيه الماء، غادي يخرج لنا تقريبا ملعقة كبيرة. غادي ناخذ كاسرونة صغيرة، غادي نوضع فيها داك الليمون اللي عصرت. غادي ناخذ طريف صغير من سكينجبير طري، ضروري يكون الزنجبيل اللي هو طري، قطعه صغيره فقط، وغادي نقشرها. وغادي نحكها على داك الليمون اللي عصرت. غادي نوضعها فوق النار كما كتلاحظوا على النار اللي هي متوسطه، وغادي نخليها تغلي مزيان، يعني ما تخليوهاش حتى تحرق، فقط توصلنا لدرجه الغليان وانتم كتحركوا بهذا الشكل. كنحاولوا اننا نحركوها باش ما تحترقش معنا، وضروري نخليوها تغلي واحد تقريبا دقيقه على هذا الشكل. غادي نصفيها وغادي نخليوها تدفى واحد شويه، وغادي ناخذ منها معلقه كبيره قبل ما كنعسو. ان شاء الله تلقاو عليها راحتكم، وصفه رائعه بزاف، كنتمنى حتى نتوما تجربوها.